صباح الخير يا أستاذ مصطفى، إيه الأخبار؟ بص، ده شرح حضرتك سريعا للديزاين بتاع الشقة بعد ما فرشناها. أهو بقت عندي بالشكل ده كده. لو جينا دخلنا من باب الشقة هنا هندخل هنلاقي الريسبشن أهو. بدأنا نفرش فيه ال شيب عندنا. كنبة حرف ال بالشكل ده ومعاها الكرسي ومعاها سفرة 6 كراسي. الجزء ده كنت حضرتك إيه نحط فيه حاجة معينة، يا ريت معلش نراجعها تاني مع بعض. التي في يونت بتاعتنا هتبقى في الجزء ده كده بالشكل ده اهو. يعني ده نموذج ليها. ولو جينا بقى دخلنا شفنا التعديلات المعمارية اللي احنا عملناها، هنلاقي عندنا هنا التعديل بتاع الحمام والمطبخ. خليني كده اشرح لحضرتك سريعا. احنا جينا هنا في الجزء بتاع الحمام او الجزء بتاع المطبخ بالحمام اللي جنبه، اللي هو ده كله على بعضه اهو عندي بالشكل ده. احنا خدنا جزء 160 سنتي، بقى الحمام ده معايا 160 في 30 سنتي. والمطبخ بقى معايا 3 متر. اقصد الحمام بقى معايا 160 في 3 متر، والمطبخ بقى معايا 3 متر في 3 متر، 80 تقريبا او 3 متر 60 بالشكل اللي حضرتك شايفه ده اهو. عملنا التعديل بالشكل ده. لو جينا شفنا بقى احنا رصينا الأجهزة بتاعتنا في المطبخ وفي الحمام، تعال نشوفها بالشكل ده. احنا عملنا هنا بار بالشكل ده كده اهو. ولو جينا دخلنا هنلاقي معانا بوتاجاز 90 سنتي وفي جنبه وحدات. وشفنا هنا هنلاقي في حوض وجنبه غسالة، وفي هنا التلاجة والديب فريزر جنب بعض. طبعا احنا هنا بقى عندنا 2 شباك، يعني احنا هنقفل بقى واحد منهم. حضرتك قول لي نقفل ده او ده. ده اللي في الحمام حاليا، الحمام الصغير، وده اللي موجود في المطبخ. طبعا لو حضرتك لو خدت بالك من التعديل، احنا جينا من عند العمود بتاع المطبخ بالظبط وقفلنا. يعني من جينا من اول الخارجة بتاعة المطبخ وقفلنا الجزء ده. فهي دي فرش المطبخ بتاعنا. ولو جينا بصينا على الحمام هنلاقي ان احنا عملنا كابين شاور هنا حلوة مريحة جدا اهي بالشكل ده كده. خدنا متر للحوض اهو، ده متر. وخدنا متر للقعدة وعملنا لها الخوارناءات أو الأرفف بالشكل ده. وخدنا متر 20 أو أو متر 20 للكابين شاور في المتر 60 بتوع الحمام بالكامل. وعملناه بأطواق إزاز بالشكل ده أهو. لو جينا بقى دخلنا شرحنا الغرف كده سريعا، هنلاقي الغرفة أول غرفة اللي هي غرفة الضيوف أو غرفة النوم بتاعة الضيوف، هنلاقيها بقت بالشكل ده. حطينا فيها سرير 180 سنتي، حطينا فيها كومود أهو بالشكل ده. وجينا في الجزء ده حطينا التكييف بتاعنا، وحطينا شاشة تلفزيون صغيرة مع رف طاير كده للشاشة، هنقدر نستخدمه في أي حاجة. وعملت معاها دولاب بالشكل ده. لو جينا بقى دخلنا على الغرفة بتاعة الأطفال أهو. أول ما بندخل الباب بتاعها هنلاقيها بالشكل ده كده. الغرفة هي الدولاب بتاعنا بس عندنا لسه الجزء ده معالجناهوش، ولكن أنا واخد هنا مقاس الدولاب بتاعي 60 سنتي عادي مفيش مشكلة. نقدر نكبره بقى، نقدر نعمل في الخلع ده نرجع ب15 سنتي ورا، نقدر نخليه 75 سنتي زي ما احنا عايزين. لو جينا بصينا هنا هنلاقي حطينا بالشكل ده كده المكتب اللي حضرتك قلت عليه، وجنبه ستورج كده زي مكتبة أو حاجة. كنت عايز أوصل حضرتك حاجة فوق هنا كده، ولكن بس الارتفاع قليل ولسه هنعمل سقوط جبسن بورد 10 سنتي. فخلينا نشوف شكلها بعد الجبسن بورد شكلها هيبقى عامل ازاي. جينا هنا معايا 2 سرير 120 سنتي بالشكل ده في 2 متر 10، ومعاهم كومود 60 سنتي. ولو بصينا هنا هنلاقي وحدة التكييف بتاعت الأوضة في المكان ده أهو، ووحدة التكييف بتاعت الغرفة التانية في المكان ده أهو. ولو بصينا في الريسبشن هنلاقي إن احنا ممكن نحط وحدة التكييف هنا أهو، بحيث إن احنا لما هنعمل ستاير تبقى الستاير كاملة على الشباك، ما يبقاش فيه جزء ناقص أهو. لو جينا بقى دخلنا الحمام التاني بالشكل ده اهو. تعالى ندخل حمام كده نشرحه مع بعض. انت حضرتك كنت طلبت مني ان احنا نعمل حوض هنا بالشكل ده كده. ده حوض 60 سنتي اهو. وعملنا كده زي ستورج نحط فيها السخان
ووحدات تخزين زي ما احنا عايزين. وجينا هنا في الجزء ده عملنا القاعدة المعلقة بتاعتنا. ده الخزان الفلاش تانك، بتبقى ارتفاعه 120 سنتي. أنا عارف إن حضرتك كنت عايز تكبر الشباك شوية، شوف حضرتك عايز تعمله أو لأ، معاك أنا مفيش مشكلة. وهنا عملت لك بانيو أهو. أهو عملنا لك بانيو هنا بالشكل ده كده. البانيو 70 في 140 سنتي. وعملنا كابين شاور هنا مساحتها 90 سنتي في 130 سنتي. وطبعا بقى عندنا 2 دش بالشكل ده، والقعدة بقت معايا بالشكل ده اهو. طبعا في مسارات حركة كويسة، والحمام إلى حد ما يعني مساحته حلوة يعني. لو جينا دخلنا الغرفة بتاعة النوم، هنلاقي دخلنا الباب بتاعها من هنا اهو بالشكل ده. ولما هندخل هنلاقي معانا السرير 160 سنتي، معاه 2 كومود 60 سنتي، معاه كرسي صغير هنا مساحته 80 سنتي، وقدامه ترابيزة صغيرة. ولو جينا هنا بصينا هنلاقي معانا هنا الدولاب. طبعا عملنا له خلع في العمود اللي وراه ده، هيتعمل خلع في العمود، وفي كاميرا هنا هيتعمل لها خلع برضه اهو بقى بالشكل ده. وطبعا عملنا هنا التي في يونت بالشكل ده، معاها التسريحة بتاعتنا موجودة اهي. طبعا الممر بتاع الحركة ده مناسب جدا 120 سنتي، فكويس جدا يعني للحركة. آه وكده تمام يعني، احنا بدأنا كده نفرش ونوزع الفرش. طبعا مع اختلاف الألوان بقى والماتيريال، لسه التجديد ورقة حائط، أي ماتيريال احنا عايزينها هنبدأ نشتغل عليها إن شاء الله، ونبدأ نكمل الفرش بتاعنا. بالتوفيق إن شاء الله يا أستاذ مصطفى.